قصة عن لسان أحد الأشخاص يقول: ذهبنا إلى مناطق النازحين لننقل لهم المساعدات. يقول: خرجت بنت شابة وقفت أمام أحد السيارات التي نسير بها. يقول: كنا نتوقع أن تطلب مساعدات ورفضت، قالت: لا. صرخت: منو منكم من أهل النجف وخاصة من الكوفة؟ أحد الأشخاص قال: نعم أنا. قالت: شلون الكوفة بعدها حلوة؟ قال: يا بني تحكي شبيك؟ قالت والدمعة بعينها: أنا كنت أدرس 4 سنوات بالكوفة وحبني شخص و5 مرات يطلب إيدي وأهلي رفضوا، وتالي ما تالي صرت ضحية للفتوى اللا إسلامية، فتوى الجهاد النكاح، الفتوى اللا إنسانية. تقول: هذا اسمه وأريد أشوف بس صورته، ولا تقولوا له. قلها: ليش؟ قالت: لا تقولوا له. قالوا لها: ليش؟ قالت: لأن عنده غيرة وما يتحمل. ايش تردين؟ قالت: جيبوا له قميصي وشيل تخذوها. قالت: جيبوا لي قميص وشيل تخذوها، وذا يسأل علي قلوا له باعوها، قلوا له عطشة عيون بيهن باب، عتبة بابنا من رحت داسوها، عطشة عيون بيهن باب، والله عتبة بابنا من رحت داسوها. ليلة الشمس تنزف بدون صياح، الليلة الشمس تنزف بدون صياح، وهي الشمس مدري شلون لاحوها، وهي الشمس مدري شلون لاحوها. بعدت دقت بابنا من الناس، رادت كلمة على الخير زفوها. طشيت بسلف فرهود بال90، وعلي بذكرياتك ما تدنوها، وعلي بذكرياتك ما تدنوها. ملت طينتي يومية تشرب ماي، شرخص قاع لو يومية سحقوها. أكره ليلهم ما بي ستر بيلون، أكره ليلهم ما بي ستر بيلون، ما بي ابن آدم قال غطوها، ما بيهم ابن آدم قال غطوها. دوريت القصص بلكت حجاب يطيح، دوريت القصص بلكت حجاب يطيح، أقول له مو إلك ما قال ستروها، أقول له مو إلك ما قال ستروها. ما هزيت كتفي ما هز شباك، ما هزيت كتفي ولا هز شباك، ذني جفوف بالعباس حلفوهن، ذني جفوف بالعباس حلفوهن. أحب البير، أحب البير بس أكره الشلال، الطايح ينسحق يا ناس فهموها، الطايح ينسحق يا ناس فهموها. لبست خارطة من شفت ماكو حجاب، لبست الخارطة من شفت ماكو حجاب، قصيبة نعيش لو بالشيلة دفنوها، قصيبة تعيش لو بالشيلة دفنوها. تحياتي إلى حبيبتي الغالية. ترقبوا كل ما هو جديد على قناة صوفي. قناة تختص بالأشعار والقصص الواقعية، فأرجو الاشتراك.